براسي كان كيسحب ليا ما عندكش la belle-famille، حيت داك le contenu اللي كديري ما يمكنش تكون la belle-famille مغربيه، خاصهم يكونوا في السويد، ما كيفهموش الدارجة وما كيعرفوا حتى حد اللي يقدر يترجم لهم داكشي اللي كنتي كتقولي. Le contenu باش كنتي كتهضري و les sujets اللي كتهضري فيهم qui ressemblent aussi un peu à mes idées ديال وحده مطلقه ولا كاع مجوجه، ولكن الراجل سويدي ولا مغربي مقطوع من شجره. Je suis choquée. دابا العدوزه مات لها الراجل، اويلي، دابا تفرغات لك، غتخرجها منك live ب live. ها هي الخطة number 1. جا الراجل، اش قال لك؟ انا غادي نجيب امي، ما يمكنش ليا نتوما بجوج. ماشي واحد الراجل حقاني قال حقا انا امي غندوز معاه واحد 2 3 heures par jour ولا 4 heures par jour، وغندخل بالليل à 8 عند مراتي ووليداتي باش يكون واحد l'équilibre. Non، ما عاودهاش. جيتي بعدا الاولى حيدي من السطر، و bien sûr عارفينك بانك ما تقديش على le rythme de vie د الولاد.